السلام عليكم الاخوات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. البنات سمحوا لي غبرت عليكم. المهم كانت لي البنيته مريضه، شوفوا حالتها البنات كي دايرة. بنتي لحمها كله بحال هكذا البنات، شوفوا كيتسلخ عليها لحمها. عييت معاها بالاطباء، عييت ما نتجرى بها البنات، مرضت وحق الله مرضت البنات. ملي كنشوف بنتي بهاد الحالة هكايا الا مرضت انايا. المهم بزاف الاخوات كيشوفوني غبرت، ما بقيتش كنتواصل مع بزاف الاخوات ولا في القناة كنحط فيها غير مرة مرة، ما بقيتش كيف ما كنت. وشوف الحالة ديال بنتي البنات كي دايرة، ما عرفتش شنو هو هذا. شحال من طبيب تيقول لي لا بوحمرون بوحمرون البنات ما تيبقاش يطول 3 شهور. دابا وهي فيها هادشي كيمشي وكيرجع ليها البنات. شوفوا حالتها كي ولات، داتها كاملة كاملة البنات. وكيف ما وريتكم في الاول كي شفتوا حتى بلاصة ديال les couches حتى تسلخات ليها البنات. كندير واحد الدواء راه صورته معاكم، كينشف داك كينشف هادشي اللي فيها وكيعاود ثاني يعاود يرجع عاوتاني كيف ما كان، يعني في الاول بحال عاوتاني من جديد. صافي وقلت صافي غادي نديها للطبيب واحد اخر عاوتاني، حيت داك الدواء ما دار لها حتى شي حاجة. انا راه كنت كنصورها هنا، ما بغاتش تجلس، شاده التليفون بيد وكنوريكم ظهرها هنا كي داير، ظهرها كرشها جنيباتها كلها كلها، حتى من عنقها وجهها وراسها بحال هكذا البنات. حتى هو طلع لها بحال هكا يدياتها كلشي البنات. واش نتمنى من الله تدعوا معايا الله يشافيها ليا يا ربي، بنيه وحيده اللي عندي اللي قال ديك عوينه وحده باش كنشوف. نتمنى من الله تدعوا معاها باش تشافى ليا من هادشي وصافي البنات. المهم ها هو الدواء البنات اللي كنخرج ليه الطبيب، هاد الدويات كلهم درتهم ومازال عندي دواء اخر. المهم بقى عندي في ال sachet ما عرفتش فين حطيته. المهم هذيك البوماده هذه اللي كنوريكم دابا هي اللي شوية كتنشف ليها داك الحبوب، ولكن كيعاود يرجع ثاني بحال الا حبست ديك البوماده كيعاود يرجع ثاني من جديد. المهم شوفوا يديها مسكينه كدير انت ما طرطق ليها فيهم. شديت لها يديها بغات تهز البوماده تديها لفمها، حيدتها ليها. شتي يديتها مسكينه حرير شن داك الحبوب هكذاك ضفيراتها ناض لها حداهم كلشي كلشي البنات. هنا البنات ديتها للسويسي ديال الاطفال، ديتها لسويسي الاطفال هنايا راه دخلت هذيك الساعة عندهم هنايا. كنت كنصور غير هكذا بتخبيه ما كيبغوش اللي يصور لداخل. المهم تخلعوا هما ملي شافوها بديك الحالة تخلعوا، قال لي واش عندكم شي حد في الدار فيه هذا الشيء ولا هذيك؟ قلت له ما كاين حتى شي حد في الدار فيه هذا الشيء. قال لي ما يمكنش هذه شي حاجة يعني شي حساسية من شي حاجة اولا شي حاجة، يعني شي حد فيه شي حكه بحال هكا وتقاص ولا شي حاجة، ما عرفتش داك الشيء مناش. المهم تخلعوا دوك الطبيبة اللي تما وداك الشيء. عاد شفت واحد الطبيبة معروفة تما في السويسي، سميتها هي دكتورة معروفة تما في داك ديال الاطفال، هي اللي شافتها. ما عرفتش التازي ولا بناني، المهم بحال هكذا شي سميه بحال هكا، ما بقيتش عقلت مع الدوخه البنات والله وعييت. انا راه كنت جالسة كنتسنى النوبة ديالي باش ندخل صافي. وهنا بقيت كنتسنى شوية عيطوا ليا عاد باش دخلت عندهم صافي. وشافوا هذاك الشيء، خرجوا لي شي دوايات عاوتاني قالت لك تبعيهم ليها لعل وعسى ينفعها هادشي. وشي sirop عاوتاني واحد جوج سيرويات، المهم واحد الماء كنغسل ليها بيه، واحد bain douche، المهم بزاف ديال الحوايج صافي. قالت لي من هنا لواحد 3 ايام ولا سيمانه ورجعها عاوتاني عندنا نشوفوها، الا فاتها هادشي ما فاتهاش عاوتاني صافي. وخرجوا ليها شي تحاليل نديرهم ليها صافي. هادشي اللي كاين البنات. هنا البنات راه هنا في السويسي، هنا البنات دا قدام برا في الباب ديالها، ماشي في برا، هي في الداخل ديالو. جلست كنرتاح شوية صافي. عييت البنات بمعنى الكلمة، من الصباح وانا مشيت تما وانا جالسة حنا في التماره ومشيت حتى للسويسي. ايوا صافي. المهم هادشي اللي كاين البنات، هادشي اللي غبرني عليكم. ونتمنى من الله تدعوا لي مع بنيتي الله يشافيها ليا يا ربي ويشافي كاع الوليدات. واسمحوا لي الا طولت عليكم، وشكرا بزاف. واللي كتعرف شي حاجة تخليها ليا في les commentaires. المهم هنا البنات راه فاش دخلت عندهم لداخل هنايا، المهم ها الحالة ديالها البنات، شوفوا كي دايرة. ماشي بوحمرون البنات، كلشي قال لي بوحمرون ماشي بوحمرون. شوفوا اللحم ديالها جيت les couches البنات كيتسلخات، الجلدة تحيدات ليها البنات. البنات كيف ما قلت لكم راه شفتوا الصورة ديالها. انا راه في السويس البنات، انا بعد ما سالينا. تعطلنا شوية، ماشي المهم ماشي بزاف داكشي. وخصكم مشات بلا فطور البنات. انا خديت قهوة تما عندهم. هانتوما شاركتها معاكم هنا بعد ما خرجنا من عندهم. خرجنا من عندهم حتى شي، مشينا من هنا مع شي 9:30، وتما ما سالينا حتى شي الوحدة هكذاك عاد سالينا. صافي ضرني راسي داكشي، خديت قهوة تما عندهم كابوتشينو. صافي هنا خرجنا من عندهم كنتمشاو. بصراحة سويسي نقي هذاك ديال الاطفال، غزال غزال والله البنات، التعامل ديالهم زوين يعني حتى مش منهم خايبة. هو هذا صورته لكم من برا هنايا، راه تبارك الله عامر، وكاينين الناس داك اللي ناعسين تما بوليداتهم، يعني بزاف ديال الحالات. الصراحة كتمشي للسبيطار كتشوفي بزاف ديال الحالات. الله يعفو على الجميع، هادشي اللي كنتمناو من الله في هاد العواشر هادي. الله يشافي كاع الوليدات ويشافي كاع كل من هو مريض، الله يشافيه. صافي هنا البنات نتمنى دعواتكم ليا لبنتي، الله يشافيها ليا يا ربي، وبشركم مبروكه. وما تنساوش تخليو واحد التعليق تقولوا لي شنو داك الشيء فيها اللي خرج فيها داك الحبوب، وواحد ال like، وبارطاجيو الفيديو البنات باش يشوفوا الناس ويقولوا لي شنو هذاك الشيء اللي في بنتي. وكنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. مع السلامة.